بغينا شي غيطه من السبع تنقلب على شي غياط شويه ديال الغيطه بغينا نفيقوا الناس في السحور اليوم ما تنعزوش الله لقينا الغيطه جنا عند واحد الدرع عطينا الله يجازيه بخير حنا دابا غادي نغيطوا في كاع الدروبه ديال اكاديم ان شاء الله غتسمعونا في الدروبه ديال عندكم نبداو باول درب يا واش لكم مبروكه بسم الله احنا وليدي بسم الله بسم الله امين امين الله يسيد اخو الحمد لله يا ربي العالمين انا غير غيطلي اجيب خاطر مول 50 الله يرحم الوالدين الله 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 يحمي والدي الله يعاون الله يكبر فيك اخويا الناس تاع اكادير اللي ما نفيقوك ان شاء الله غادي واحد الدرب اخر في اكادير عرفت مبروكه هذا اللي معاك والدي الله عرفت مبروكه رمضان مبارك سعيد باش ما تميلوا ان شاء الله من دربنا غنفيق دربنا شو جاي معايا قله ديال الدراري مازال ما غيطنا فقط الوالده ايوا هذه واحد الغيطه في خاطرك فقتي شكون اللي فيق السحور والله انت اللي فيق ها واش لكم بروكا واش بروكا المويل من العائله والله الا حتى انا حسيت بهذيك الغيطه عليكم ما كانش عليكم حسيت برمضان حسيت بيه انا دابا حسيت بالضغط ان شاء الله